الماء الذي أعطيه يصير فيه ينبوع ماء ينبع إلى حياة أبدية. اوعى تفتكر إنك متساب أو وحيد في أحزانك وأتعابك. الله لا يتركك، إنه بجوارك باستمرار. عطايا الله تفوق توقعاتنا. عطايا الله للروح تجعلها مبهجة ومطمئنة. الله يعطي ماء للحياة، ماء للفرح والسلام. حصن في الضيق، يعطي سلام وسط الأنين. هيجي الوقت اللي هتشوفه قد إيه ربنا ده عظيم وحنين، وبيأخر عنك الوحش عشان يديك الحلو. خططه ليك عظيمة جدا وهيستجيب. تقوى وليتشدد قلبك، بيدبر كل الأمور. اطمن. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك بالقناة. شكرا.